لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. كما ذكرت فضيلة الشيخ، إسحاق عليه السلام هو ثمرة من ثمرات إبراهيم عليه السلام، وسار على ما سار عليه أبيه إبراهيم عليه السلام. وكما ذكرنا سابقا أن إسحاق ولد بمعجزة في هذه الأرض المباركة، لما تقدم بإبراهيم عليه السلام العمر وبزوجه سارة العمر، فجاءت الملائكة خيرة الملائكة فبشروا إسحاق وسارة، فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. فهذه من ثمرات إبراهيم عليه السلام هو إسحاق. وإسحاق عليه السلام أكمل المسيرة التي أسسها وبدأ بها إبراهيم عليه السلام، فقام بنشر التوحيد والدين والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى في فلسطين وبلاد الشام، إذ كان يسكنها الكنعانيون، فأتم هذه المسيرة. وحقيقة إسحاق عليه السلام ورد ذكره في القرآن في 17 موضعا، ولم يكن هنالك مزيد من التفصيل بذكر إسحاق عليه السلام ببعض الأحداث أو القصص أو تفصيل نشأته أو دعوته أو معجزاته الخاصة به غير ولادته المعجزة، ولكن اقترن ذكر إسحاق عليه السلام مع أبيه إبراهيم في معظم هذه المواضع، وهذه فيها إشارة إلى امتداد وتجذر هذه الدعوة وهذا الدين في هذه الأرض المباركة، وشدة الملازمة أيضا والتلازم والميراث الذي اكتسبه إسحاق عليه السلام من أبيه إبراهيم. ويقول ربنا سبحانه وتعالى عن إسحاق وإبراهيم، يقول: وبشرناه، أي إبراهيم عليه السلام، بإسحاق نبيا من الصالحين. وهذه بداية التأسيس، النبوة مع الصلاح سيكون المنطلق لدعوة إسحاق عليه السلام. ثم قال وذكر صفة عجيبة، وهذه ستبقى ملازمة لجل الأنبياء الذين عاشوا وسكنوا في هذه الأرض، قال: وباركنا عليه وعلى إسحاق. فثمرة الصلاح والنبوة البركة، والبركة قيل هنا بالذكر الحسن، استمرار وديمومة الذكر الحسن لإسحاق وإسماعيل وكذلك إبراهيم عليه السلام. وقيل البركة هنا أن كانت من إبراهيم ومن إسماعيل ومن إسحاق أعظم الأمم، فمن إسماعيل أمة العرب، ومن إسحاق أمة بني إسرائيل وأمة الروم، هذه انحدرت من. وقيل البركة هنا معناها أن إسحاق عليه السلام جاء من ذريته 1000 نبي، أولهم يعقوب وآخرهم عيسى عليه السلام. وما أعظم هذه البركة أن ينشق ويخرج من إسحاق عليه السلام هذا الكم وهذا العدد من الأنبياء الذين جلهم ومعظمهم في هذه الأرض المباركة. وإسحاق عليه السلام كما ذكرنا اقترن ذكره مع إبراهيم ويعقوب: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إن أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. والآية الأخرى كذلك التي ذكرت معنا. فإسحاق أتم وسار على ما سار عليه أبيه حتى في مراحله الأخيرة، إلى أن توفاه الله سبحانه وتعالى في هذه الأرض المباركة. وكان لإسحاق ولدين هما يعقوب عليه السلام وعيسو، هذا ما يذكره أهل التاريخ والسير. ولما توفاه الله سبحانه وتعالى كان عمر إسحاق 180 سنة. وقيل بأن الله سبحانه وتعالى لما توفى إسحاق كان على فقدان وغياب يوسف حفيد إسحاق 17 سنة، أي توفي بعد فقدان وذهاب يوسف، القصة المعروفة سنأتي على بعض المشاهد منها، بعد 17 سنة. ثم دفن إسحاق عليه السلام في المكان الذي دفن به إبراهيم وسارة أمه
بل وزوجه رفقة، ودفن بهذا الموضع، فلذلك تطوى صفحة جديدة ويأفل نجم جديد على هذه الأرض، ويغيب قمر آخر، وتنتهي قصة نبي كريم كما وصفه النبي عليه الصلاة والسلام. وهذه من خصال إسحاق عليه السلام، وصفه بالكرم. عندما سئل من أكرم الناس قال أتقاهم، قالوا ليس عن هذا نسألك، قال عن بل يوسف نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي، قال الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم. ومن هذه السلسلة إسحاق. وإسحاق اجتمع مع يعقوب بخصلتين لم تجتمع لغيرهما من الأنبياء، أن إسحاق والده نبي ومن ذريته نبي، ويعقوب والده نبي وهو إسحاق ومن ذريته نبي. هذه لم تجتمع إلا لإسحاق ويعقوب، وهذه من خصائص إسحاق عليه السلام على هذه الأرض الطيبة المباركة. ولا شك بين يعني طوي هذه الصفحة شيخنا ويعني تقليب صفحة جديدة ليعقوب عليه الصلاة والسلام أيضا ترابط، يعني ما تنتهي قصة إسحاق عليه الصلاة والسلام إلا وتبدأ معها قصة هذا النبي الكريم أيضا يعقوب عليه الصلاة والسلام، والعلاقة المتواصلة التاريخية الجغرافية أيضا مع الأرض المباركة. كيف نشأ يعقوب عليه الصلاة والسلام، وكيف نشأ أيضا ذريته التي جاء منها يوسف عليه الصلاة والسلام. لقصة يعقوب عليه السلام خصوصية مهمة وعجيبة في هذه الأرض المباركة، لأن يعقوب نشأ في بيت النبوة، نشأ في بيت إسحاق، وليعقوب 10 من الأبناء من الزوجة الأولى، و2 وهما يوسف وبنيامين من الزوجة الثانية. ومن يعقوب ومن أبنائه وذريته ظهرت الأسباط وتكاثروا، وهذه الأمم الكثيرة التي يسمون لاحقا بني إسرائيل من يعقوب عليه السلام. ويعقوب ورد ذكره في القرآن في 16 موضعا باسمه الصريح يعقوب، وفي موضعين بلقبه إسرائيل. فيعقوب عليه السلام وصفه الله يعني سبحانه وتعالى من أسماء يعقوب عليه السلام إسرائيل نعم. هو لقب ليعقوب عليه السلام نعم. فيعقوب عليه السلام ذكر في هذه المواضع، وكذلك لبيان امتداد هذا الجيل وامتداد هذه الدعوة وامتداد هذا الميراث المهم في هذه الأرض المباركة. كان ذكر يعقوب عليه السلام مقترنا بذكر أبويه إسحاق وإبراهيم، فكذلك اقترن كما قال الله سبحانه وتعالى ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. اقترن بذلك. ويعقوب عليه السلام تميز أيضا بخصائص وميزات أخرى، أنه أصبح قدوة للأنبياء من بعده. يا سلام. كيف زكريا عليه السلام، وستأتي معنا قصته وهذا المشهد، لما طلب ودعا الله سبحانه وتعالى وسأله الذرية قال فهب لي من لدنك، فسأل الله سبحانه وتعالى قال فهب لي من لدنك وليا. ماذا قال بعدها؟ قال يرثني ويرث من آل يعقوب. إذن أصبح يعقوب عليه السلام قدوة لمن بعده من الأنبياء، بل ليس كذلك، بل أصبح قدوة لمن بعده من أتباع الأنبياء، كما ذكر الله سبحانه وتعالى في قوله سبحانه قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ماذا قال بعدها؟ يخاطب الصحابة ابتداء ومن يأتي بعدهم، قال فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به، أي بمثل ما اقتديتم به باتباعكم لهذه الثلة وهذه المجموعة من الأنبياء الصالحين الأتقياء الذين
أمركم الله سبحانه وتعالى بالاقتداء بهم، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. فجعل ورسم الله سبحانه وتعالى لمن بعده من الأنبياء ولأتباع الأنبياء الاقتداء بيعقوب عليه السلام، فأصبح معيارا وأصبح مقياسا وأصبح رمزا للنبي الصالح القدوة لمن بعده. وهكذا بدأ يعقوب ينشئ النشأة الصالحة في بيت المقدس، وكذلك ساهم ليس فقط في العمران الإيماني بل بالعمران البنياني. وساهم يعقوب كما يذكر أهل التاريخ، وذكر ذلك شهاب الدين المقدسي في كتابه مثير الغرام في زيارة القدس والشام، بأن يعقوب عليه السلام قام بتجديد ما هرم من بناء إبراهيم، لأنهم يتوارثون جيلا بعد جيل بتجديد البنيان والعناية به والاهتمام به وصيانته وإظهاره بأفضل حلة، وكذلك بعمران قلوب الناس بالإيمان. وبذلك هذه الصفات التي اكتسبها يعقوب عليه السلام بهذه الأرض، وأضاف فضيلة لهذه الأرض من البركة وغيرها. ستبقى معنا بعض المشاهد التي يعني تكون بين يعقوب عليه السلام وبين إبراهيم عليه السلام. كذلك من الألقاب التي ذكرها الله سبحانه وتعالى، هذه القصة الآن، يعني الفكرة الآن، وهذا يعني يتبادر إلى ذهن الأخ المشاهد، يعني لماذا لقب يعقوب عليه الصلاة والسلام بهذا اللقب إسرائيل؟ نعم، حقيقة إسرائيل ورد ذكرها كلقب ليعقوب عليه السلام في القرآن مرتين في موضعين. الموضع الأول هو قول ربنا سبحانه وتعالى: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. وقيل بأن يعقوب عليه السلام قد أصيب بمرض شديد يقال بأنه عرق النسا، ونذر بأن إذا شفاه الله سبحانه وتعالى فإنه يحرم على نفسه أطيب وألذ أنواع الأطعمة والأشربة. فعندما شفاه الله سبحانه وتعالى حرم على نفسه لحوم وألبان الإبل، فتبعه أبناءه بهذا التحريم. فقال سبحانه هنا: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، أي قبل موسى عليه السلام. ثم لما جاء موسى ونزلت التوراة وانحرف بنو إسرائيل وفسدوا وأفسدوا في الأرض، فحرمت عليهم أطعمة أخرى كما قال سبحانه وتعالى: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. الموضع الثاني الذي ورد فيه ذكر يعقوب كلقب بإسرائيل هو قول ربنا سبحانه وتعالى في معرض ذكر عدد من الأنبياء في سورة مريم. قال: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. ما هي صفاتهم وما الذي ميزهم؟ إذا تسلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. هذا كان في بيت المقدس كذلك، فهذه من خصائصهم. إسرائيل هي كلمة عبرية مركبة من كلمتين: إسراء بمعنى عبد، وإيل بمعنى الله. فتشرف يعقوب عليه السلام بهذا المعنى، أي عبد الله، وحقق هذا المعنى كما سيأتي معنا بجميع الأنبياء. هذه المعاني: الصلاح وتحقيق العبودية والبركة، بركة الأنبياء والتي اكتسبوها من هذه الأرض وأضافوا لهذه الأرض بركة على بركتها. ستجتمع هذه الخصال ليعقوب ولمن يأتي بعده من الأنبياء. اليوم احنا شيخنا يعني حينما يعني يرد هذا اللقب، لقب إسرائيل على يعقوب عليه الصلاة والسلام، أيضا يتبادر إلى ذهن كل إنسان اليوم يعيش في هذا الوقت وهذا الزمن المعاصر إلى هذا الكيان المسمى بإسرائيل. قصة هذا الاسم لهذا الكيان. نعم، حقيقة
دولة إسرائيل الآن المقامة المغتصبة المقامة على أرضنا في الأرض المباركة فلسطين هي امتداد وتجذر لمحاولة إلصاق هذا الكيان الغاصب بالأنبياء. فانظر إلى دولتهم أسموها دولة إسرائيل في محاولة للارتباط والتعلق بنبي كريم هو يعقوب عليه السلام. والشعار النجمة يسمونها نجمة داود، والهيكل المزعوم يسمونه هيكل سليمان، وأرضهم يسمونها أرض الميعاد، وهكذا يحاولون الانتساب. وحقيقة هذه التسمية التي جاءت متأخرة ولم تأتي منذ يعني بداية محاولة قيام هذا الكيان على أرض فلسطين. المتأمل لكتاب الدولة اليهودية لمؤسسها ثيودور هرتزل لا يجد كلمة إسرائيل ودولة إسرائيل فيها إطلاقا أبدا، لا يجدها. ولكن هذه التسمية لما كان ارتباطهم ارتباط ديني بهذه الأرض، ومع ذلك مع هذا الارتباط ارتأوا أن تكون هنالك واجهة سياسية لهذه التسمية، فأسموا دولتهم بدولة إسرائيل، والذي يعيش ويقيم على هذه الدولة يسمى إسرائيلي، والمجموع يسمون إسرائيليين. وهذه من الأخطاء، وهذه فيها محاولة للتزوير، تزييف الكذب وتغيير وقلب الحقائق التي يفترض أن تظهر في التاريخ بأن حقيقة هذه الدولة هي دولة فلسطين، وهذا الكيان كيان غاصب، لأن الشتات الذي جمع في هذه الدولة جاءوا من أكثر من 100 دولة، فلا يوجد هنالك رابط لا قومي ولا من حيث اللغة، ولا رابط وطني، ولا رابط ثقافي، ولا رابط لغوي، ولا رابط حضاري، ولا رابط تراثي، ولا رابط جغرافي، ولا رابط تاريخي بين هذا الشتات، لأن الموجودين الآن يتكلمون بأكثر من 60 لغة، وجاءوا من شتات الأرض واجتمعوا بهذه الأرض التي اغتصبوها. فعندما أسموا دولتهم بإسرائيل هم يحاولون إيجاد رابط جديد للحفاظ على هذا الكيان المتناثر المتناقض المختلف داخليا، فأسموا دولتهم إسرائيل بمحاولة للانتساب إلى نبي الله يعقوب عليه السلام. والذي يقرأ في كتبهم التوراة المحرفة والتلمود يجد أوصاف قبيحة وشنيعة وبشعة جدا يصفون بها يعقوب عليه السلام. لذلك ننبه إلى أن هذا المصطلح مصطلح إسرائيل أو مصطلح دولة إسرائيل، حتى بعض يعني وسائل الإعلام وبعض المثقفين إنما يتكلمون عن هذا الكيان الصهيوني أو الكيان اليهودي الغاصب يتكلمون كأنه إقرار لهذا المصطلح، وهذا مصطلح غير صحيح، مصطلح خاطئ. يفترض أن ننبه على أن هذا المصطلح خاطئ، ولا يحق لهؤلاء الانتساب بإسرائيل عليه السلام، لأنه عبد الله وهم لا يحققون هذا المعنى لا لهم ولا لدولتهم. الأصل أن ننتسب نحن ومن يأتي بعدنا من المسلمين ليعقوب عليه السلام. فتجد البعض عندما يريد أن يظهر اللعائن أو يظهر الشتائم أو يظهر الأخطاء فيتكلم عن إسرائيل، ونسي بأن إسرائيل هو نبي، هو لقب ليعقوب عليه الصلاة والسلام، لقب ليعقوب. فينبغي أن يعني يترك المصطلح ويأتي بالمصطلح الفعلي الحقيقي الواقعي.